أول رئيس سوري من عام 1967 بزور الأمم المتحدة. خبر متصدر كل محطات الأخبار والعواجل، ومادة دسمة للمحللين يحكوا عنه بالساعات لهالحدث التاريخي. خلونا نشوف بأقل من 90 ثانية هالمهزلة التاريخية. أول شيء، مستر جو مانو رئيس دولة عريقة اسمها سوريا، ولا محرر ولا فاتح، هو باختصار لعنة دمرت البلد وقسمتها طائفيا وحولتها لمزرعة يسرح فيها القتل والاغتصاب والسرقة والإرهاب. وبعد ما نفذ مهمته بالداخل السوري وسلم 4 محافظات للأزرق، عم تتلمع صورته دوليا ليتحول لورقة ضغط بإيد أمريكا ضد تركيا وورقة مساومة بنفس الوقت مع روسيا. يعني الأمم المتحدة اليوم ما عم تغسل عار الإرهاب، بس عم تبيض وجهه. فات إرهابي مطبوع ب1000 جريمة، طلع موظف بوقع عقود وصفقات بدم مليون شهيد. اليوم كلامي هاد للتاريخ، كلامي لكل العرب ولكل السوريين. سوريا الدولة عم تصير ساحة ومعبر، سوريا الحضارة عم بتصير ذكرى، مو لأنه انهزمت، لأنه العالم هيك قرر. سوريا عمرها آلاف السنين، اليوم عم تنعرض قدام العالم كله كجسم مفسخة وغرقانة بدم شعبها. صدقوني اللي عم يزقف اليوم لهذا الخطاب وعم يسمعه كإنجاز، بكرة رح يقرأه كفضيحة، لأنه الوطن اللي عم تحاولوا تدفنوه رح يرجع يولد بنفس المكان، بس هالمرة مو بإيد.